السلام عليكم وسعيدة جدا بلقياكم اليوم إن شاء الله مع الحلقة 200 من مسلسل طيور المجروحة، الحلقة ما قبل الأخيرة، فخليكم معايا. غادي نبداو الحلقة مع أجواء العرس، كلشي فرحان وكلشي ناشط. قربات أمينة من عثمان وشكراتو على الصباط، قالها بصحة والراحة تستاهلي، وبالمناسبة راكي جيتي زوينة بزاف. كلشي فرحان وكلشي ناشط، كلشي مستمتع بالوقت ديالو. جميل وعائشة تيرقصوا، وكنان ومريم كذلك. واحد شويه قرب عمر من السيده نريمان وقال لها شي حاجه في ودنيها، صافي وخلاته يمشي. غادي يرجعوا الكينان ومريم اللي كانوا تيرقصوا، كانوا فرحانين بزاف وكان باين عليهم انهم سعيدين. واحد شويه وجرها من يديها، بغى يخرجها لبرا، قالت له لا ما يمكنش، راه غادي يلاحظوا الغياب ديالنا وما جاتش نجيو ونخرجوا. قال لها ثقي فيا، بغيت نهضر معاك. جرها ومشى، خرجوا لبرا. من بعد ما خرجوا برا، كينان عبر لمريم على الحب ديالو، قال لها بانه تيبغيها وباغي يسمع باللي حتى هي تتبغيه. مريم ترددت واحد شويه، كانت تقلق وباغي يمشي في حاله، ولكن شدته من يدو وقالت له حتى هي تتبغيه. كانت ميليس تما وشافت هذاك الشيء كامل، وكانت سمعت كينان تيقول لمريم بانه تيبغيها، حيت قالها بصوت مرتفع. كانت صدمه ليها واحد شويه. ويخرج عمر شافته، قالت له شنو بغيتي بشويه؟ قال لها بغيت اختي مريم. قالت له انا نديك ليها. قال لها علاش تهضري بشويه؟ قالت له انا راني غير مريضه. داتو ولوحات هذيك اللعبه او هذيك الدميه اللي كان شاد، ومشات هي وياه. انتقلوا للمطبخ. اسيا في موقف محرج، تتسجوبها جوليا باغا تعرف شكون هو اب الطفل. جوليا صافي جن الجنون ديالها، باغا تعرف شكون. اسيا كانت باغا تقولو حيره، شافت في ياسر قال لها بعينيه قولي. صافي وفجرات الحدث القنبله. قالت لجوليا بان اب الطفل هو تامر. تفاجأت جوليا وتصدمات، وخالها كانت شاكة وكانت عارفة، ولكن بالمباشر جاتها صدمة. دارت عند تامر، بقات تغوت وما عجبهاش الحال، فطرداتها، قالت لها سيري في حالك، كتخرجي دابا من هذا القصر. لكن تامر دخل وقال لها ما غادي تمشي فين، خصها تبقى في القصر حتى تولد الابن ديالي. تعصبات جوليا وكملت داكشي اللي بقى لها. صافي مشات وخلاتهم. غادي نرجعوا فين كاين العرس. خرجت سيده نريمان تتقلب على عمر، حيت كانت خرجت هي وياه، ما لقاتوش. كانت مريم وكنان تما، سمعوها تتعيط عليه، جاو حتى هما. شنو طاري؟ قالت لهم راني ما شايفاش عمر. صافي كلشي تخلع عليه، كلشي بدا تيقلب، شي تيقلب هنا شي تيقلب هنا. من بعد ما بحثوا، جاء الخبر المؤسف ان عمر ما كاينش. مريم بقات تلوم راسها لانها خلاتو. كينان كان تيصبرها وتيقول لها ما عندك لاش تقلقي، راه غادي يكون غير هنا وهنا. وما بين ما هما تيتمناو انهم يلقاوها في شي بلاصه، مريم شافت اللعابه ديال كينان، مشات تتجري. شداتها، صافي تما نهارت وبدات تتبكي. عرفات بان شي حاجه شي مكروه طرالو، وبقات تتبكي وبقات تتلوم راسها، وكان كينان تيواسيها. غادي نمشيو للبلاصه فين مخبعه ميليس. عمر كان خايف، قال لها وعدتيني انك تديني عند اختي، ولكن حنا اش نديرو هنا؟ قالت له نبقاو هنايا على ما تجي اختك، نلعبوا واحد لعبه الغميضه، نبقاو مخبيين، خصك تسكت وما ديرش الحس نهائي، وغادي نبقاو مخبعين هنايا. قال لها انا ما بغيتش نلعب، انا بغيت اختي مريم. صافي قالت له قلت لك جلس وسكت، راه غادي نلعبوا لعبه. غادي نمشيو للقصر، كلشي مشوش، كلشي خايف على عمر. اتصلوا بالشرطه باش هما يقوموا بالدور ديالهم ويقلبوا على عمر. وملي حضر هذاك الشرطي، خبرهم ان مصالح الشرطه قايمين بالواجب ديالهم، تيقلبوا مراقبين الكاميرات، مراقبين الاتصالات ضروري. المختطف ما غادي يتصل، فقال لهم خصكم تبقاو في الدار، وخصوصا ان مريم كانت باغا تخرج تقلب على عمر راسها. قال لها خصكم تجلسوا في الدار باش يبقى الكاميرات وكل شيء يبقى مراقب. جوليا جات قالت لهم راني عطيت الدواء للسيده سميه، خاصه ترتاح باش ما تسمعش هذا الخبر لانه غادي ياثر عليها. من بعد مشات الغرفه ديالها، عيطت لميليس، قالت لها ما تنكريش انت هي صاحبه الفعله. قالت لها ميليس لا ماشي انا. واحد شويه هو يهضر عمر، قال لها قولي لي فين اختي مريم. صافي ودغيا ميليس قطعات
وجوليا قالت لها انا عارفك باللي انتي هي مولة الفعله. واحد شويه غادي ننتقلوا للقصر، باقيين تيتسناو الاخبار وباقيين تيتسناو الجديد. جا الشرطي قال لهم رحنا باقي تنقلبوا ولكن ما كاينش جديد، غير يكون الجديد غادي نعلمكم به. جاء كذلك جميل خبرهم ان خلود ما تعرف حتى شي حاجه على عمر، وقرر انه يدوز خلود في مكالمه الكنان، فاعطاه التليفون وكانت تهضر معه. قالت له انا ما عندي حتى شي علاقه بعمر وما تنعرفوش فين كاين، انا خديت جزائي راني في السجن لانني اتفقت انا وتحسين، ودابا راه ما عندي حتى شي علاقه بالاختفاء ديال عمر. قال لها قولي لي الحقيقه اللي تتعرفي كامله. قالت له انا غادي نقولك الحقيقه، عمر هو ولدك لؤي اللي شحال هذه وانت تتقلب عليه، ورا ميليس في خبارها. قال لها كيفاش ميليس في خبارها؟ قالت له اياه لان هي وتحسين اللي خططوا لداك الشيء كامل. صافي تخلطوا عليه المشاعر وفرح وتقلق وكل شيء في نفس الوقت، لان عرف ان عمر هو الابن ديالو اللي هو لؤي، وزاد خاف عليه ولا باغي يلقاه باي طريقه. من بعد تعصب قال كيفاش ميليس هي عارفه وهي مولات هاد المشاكل كاملين. جاء هدنو تامر قال له دابا حنا عرفنا الحقيقه، خاصنا نلقاو عمر، هذا هو الاساسي. نمشيو للمطبخ، اسيل فرحانه عجبها الحال ان تامر قال غادي تبقى. صافي مشات تحلم، وصلوا بها الاحلام ما عرفت فين. بدات تشوف راسها انها سيده القصر، وبان غادي يكون عندها الخدم والحشم، وكانت تقول هذا الشيء قدام يسار. يسار ما عجبوش الحال نهائي وبقى غير تيشوف فيها، عرف بانها غير مستغله وبانه دايره غير الطريق، فتقلق وناض مشى بحالو، ما سوقاتلوش خلاتو مشى. وقالت واخيرا تتهضر مع ولدها اللي في الجنين ديالها اللي في البطن ديالها، قالت له حتى هاد السائق حتى هو نتهناو منه ونوليو حنا هما مالين القصر وحنا هما مالين كلشي. غنمشي والكينا اللي تيتصل بميليس لانه كان باغي يعرف منها شنو كاين، وبدا تيشك انها هي اللي سرقه عمر ولكنها ما تتجاوبش. جميل اقترح عليهم انه يهدر مع منصور، ممكن يجيب له شي خبر، لكن ما قدرش يوصل له في التليفون، فقرر انه يمشي له برليه. كينان غادي يطلب من جوليا انها تتصل بميليس لان اختها غادي تجاوبها، وقال لها ديري مكبر الصوت، لكنها ما تتجاوبش. مريم كانت مقلقه بزاف وكينان كانت يواسيها. جوليا دارت بحال فيها الدوخه وراسها تيضرها غير باش تسل من حداهم. قالت لهم انا غادا المطبخ نشرب شويه الماء. عيطات الميليس قالت لها كل شيء تفضح وكل شيء عرف الحقيقه، كل شيء يعرف ان عمر هو لؤي. فدابا غادي نجمعوا، انا غادي نجمع المجوهرات ونجمع كل شيء اللي عندي هنايا، وخاصنا نهربوا نشوفوا فين نهربوا. ميليس توترات بزاف ملي عرفت ان كينا نعرف ان عمر هو لؤي، وقالت صافي اللي هم مزيانات غادي يعرف انه الابن الحقيقي ديالو وغادي يعيشوا بخير. وكانت متوتره وتتهدر بحال شي حمقى. غادي نمشيو من بعد لتامر اللي كان تيهضر مع جميل. قال له امدرا واش كاين شي اخبار؟ رامي لي استنسونيو عليها ما تتجاوبش، طفات التليفون. قال له جميل غير كون هاني، راه الشرطه قايمه بالواجب ديالها. قال له تامر ورا ضروري خاصهم يقوموا بالواجب ديالهم باش يلقاو عمر. كانت السيده سميه دايزه سمعاتو الشرطه، قالت له ياك لاباس؟ قال لها لاباس، غير تنهضر مع شي ناس وصافي. كينان مشى للغرفه كان حزين بزاف، عرف بان هذاك اللي مفتقدينه راه الابن ديالو، فكان الواقع ديالها خاص عليه، كان تيبكي وكان حزين. جات مريم واساتو، قال لها انا فرحان بزاف انني لقيت ولدي، وفرحان بزاف ان عمر هو ولدي اللي شحال وانا تنقلب عليه. غنمشيو من بعد لجوليا اللي مشات تجمع الفلوس ديالها والمجوهرات وداكشي اللي عندها كامل. صافي تتقرر انها تهرب قبل ما تفتح. فحل عليها الباب تامر، قال لها مالكي فين غادا؟ قالت له انا ما نقدرش نبقى جالسه، خاصني نمشي نشوف ميليس فينها، لا تمشي دير شي حاجه في عمر. قال لها غير جلسي راه الشرطه قايمه بالواجب ديالها. ارجعوا عند عمر عند كينان ومريم اللي تيفكروا في عمر، بغات توريه ديك الرسمه اللي رسم واحد شويه، وهي تشوف شي حاجه مكتوبه على الظهر ديال الرسمه. قرات تصدمات، شافته هو شافها تصدمات. قال لها مالكي؟ عطاتو تقرا قرا تصدم حتى هو. فهاديك الاثناء دخلت السيده سميه، قالت لهم اش تديروا؟ عطاوها الرسمه، قرات جلسات بقات شاده في راسها ورجعت فكرات هذاك الهضرات كاملين اللي بسببهم مشات لها الذاكره، وقالت لهم الحقيقه كامله.
كنان ومريم كانوا مصدومين أن السيدة سمية رجعت لها الذاكرة، وكانوا مصدومين أكثر بالحقيقة اللي عرفوا. هنايا غادي تسالى الحلقة، غادي نقول لكم إن شاء الله الحلقة القادمة. إلى اللقاء.